الخبرية الثالثة هي شوي حلوة كمان، خاصة بالقلب، تكنولوجيا القلب، يلي هي خبرية بتحكي عن كثير مهمة اللي هي عن الحب. واهم شيء يقدر الواحد يكون مقتنع بهالايام بالحب تبعه. وانا هون بهالفرصه بدي استخدمها لاطلب ايد حبيبتي ليا يلي موجودة باستديو هلا مع يلي عم تحضرني. شو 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 عم يصير؟ Please. ليا تفضلي لعنا. Wow، Sorry فاجأتك، انا ما خبرتك قبل بس. ما خبرتني انا. ولا خبرتك الي. مين مصدوم اكثر، انا ولا خبرية ثالثة هيدي حياتي. Wow، ليا تفضلي لعنا. مبروك اولا، في انا بوس العروس هاي. جد جود، قبل ما بوسك، لا لا ما تبوسني، بدي جواب. ليا بدنا جواب. شو امام الكاميرا وقفي حدي هون. أنا بعرف إنه الشاب has to get down on his knee and ask. لا حياتي. Would you be my man? I do. ما سمعتك، ما سمعتك. I do. أنا بعرف إنه رجل. إيه إيه، أوه شو حلو هالمشهد يا حياتي. هيدي تغيب عن الوعي. ألف مبروك. قد إيه صار لكم تعرفوا بعض؟ صرنا فترة، صرنا شي بنعرف بعض من قبل، وعن جديد رجعنا حكينا. خلص قررنا. وهيدي صوركم، شو حلوة صوركم. Very nice. طيب هيدا كان السؤال وعطيتنا جواب. هيدا الخبرية الثالثة يلي حبيت احكي عنها، تكنولوجيا. قعدت اليوم اسأله الصبح شو بدك. هلا ليه قلت لها، ليه قلت لها تيجي معك اليوم؟ انا اول مرة بشوفها بالاستوديو. عنا مشوار سوا بدنا نعمله من بعد، قلت بركي بتجي معي بنخلص على السريع ونرجع بنعملها. كثير حلوة هالمفاجأة لنا، لتشوفوا مشاهدينا انه كل شيء مباشر على الهواء ما بيكون محضر ابدا، وقد ايه حلوة هالمفاجأة لنا للمشاهدين. هلا نحن انتم عليكم تخلونا مطلعين على كل التطورات اللي عم بتصير، يعني ايمتى الزفاف، العرس الكبير والتحضيرات، وان شاء الله يا رب الله بيتمم على خير، والف مبروك. ان شاء الله. ميرسي رولا، كثير لبعض، ان شاء الله بتتهنوا. انا بدي اتشكر الكل اللي هون، وبدي اتشكر ال MTV اكيد، ولقيت فرصة حلوة ان شاء الله كمان ليا، يعني هي كمان تستحي، قلت انه بتشكرها انه اجت معي، هي كانت ما بدها تستحي وكذا وهيك، فالحمد لله. نحن بنقدم لها دعوه حتى تكون ضيفتنا، ضيفه استوديو بس بدها هيك بتضبطيه شوي. لا منين منبسط. ان شاء الله بالوقت عم بحكي مش بشيء ثاني. ان شاء الله بتتهنوا وعقبال الفرحة الكبيرة يا رب.